السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد، حلقة جديدة مع الفارس. للأسف عنوان الفيديو مش فرقعة ولا مجرد إعلان علشان جذب الناس ولا الكلام ده. للأسف ده واقع. ولادي وأولادكم بيشربوا كحول من غير ما تدروا. وللأسف دي حاجة بفعل فاعل. هتقولي ازاي؟ هقولك. في مشروب طاقة منتشر جدا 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 جدا، اسمه ستينج. ستينج. ستينج فيه نسبة كحول 7%. ستينج منتشر جدا بين الأطفال والشباب. يعني أنا أولادي 8 سنين و11 سنة، لقيت ستينج عندهم شيء مهم. طبعا أنا كنت عادي ما اعرفش ان هو في كحول، ولسه في الكارثة الأكبر يعني من الكحول كمان. هقول لكم عليها دلوقتي. فوجئت ان ابني بيقول لي يا بابا ده طلع ستينج فيه 7% كحول. فطبعا ببص لقيت ان فعلا مكتوب عليه كده. فقلت لهم ممنوع تشربوه تاني. استأت جدا ان هو منتشر جدا جدا والشباب بتحبه بطريقة فظيعة. وطبعا لما المشروب ينتشر بالشراسة دي، اعرف على طول ان هو بفعل فاعل. على طول. محبوب جدا بين الشباب جدا، خلاص بقى المشروب الرسمي بين الشباب والاطفال. يا ريت بين الشباب والاطفال. طيب، خد الكبيرة بقى. اثبت علميا ان مشروب الطاقة ستينج بيجيب فشل كلوي وبيجيب امراض كبيرة جدا. يبقى بفعل فاعل ولا مش بفعل فاعل؟ يعني القصة مش بس ان هو في نسبة كحول، لا، ده كمان سم قاتل. هو سم قاتل من كل النواحي، سواء في الكحول اللي بيهري الكبد وبيعمل شيء من السكر. ويعني يعني معلش، انت واحد هيقول لي سكر ازاي؟ هقول لك 7% نسبة ممكن تكون قليلة بالنسبة لك، لكن بالنسبة لطفل مش قليلة. وخصوصا بقى لو اعتاد على شربه او شرب 2 3 في اليوم. صح ولا غلط؟ امنعوا عيالكم فورا وفهموهم يعني ايه كحول، وعرفوهم ان ده بيجيب امراض. ومحدش يستهين بالموضوع ولا يستهان بيه، لانه خطير جدا. اوعى تستهان بان ابنك بيشرب كحول. لو انت مش مقتنع ان ده بيجيب فشل كلوي، فحضرتك امسك الكنز وهتلاقي مكتوب عليه من تحت 7% كحول. يعني ابنك بيشرب خمرة، يعني من الكبائر. يعني ممكن حضرتك كمان انت تكون بتشربه وبتستهين ان انت بتروح تشتري كانت زي من السوبر ماركت. لا، حضرتك بتشتري خمرة. اه، خمرة. 7% زي 100%. هو الفرق ان ده هيتولك ويخليك ما انتش شايف قدامك اللي هو نسبته عالية. تمام. وده فيه نسبة صغيرة بس هو كحول اللي ربنا محرمه. فللأسف أنا فوجئت إن بنتي بتحبه جدا، ولقيت ابني كمان. طبعا قلت لهم ده حرام، ده حاجة حرام يعني، ده فيه كحول. فوجئت إن زمايلهم في المدرسة وفي كل الموضوع منتشر جدا. ده بقى المشروب الرسمي والأول. من المسؤول؟ مين مين صاحب هذا الفعل؟ ابحث بقى عن الكيان الصهيوني بمساعدة الأيادي الخفية الوطنية.
تمام. خلي بالكم يا جماعة، الحرب بقت شرسة جدا. يا ريت نخلي بالنا من اولادنا اكتر من كده شوية، ونحذرهم ونعرفهم الهوية، ونعرفهم المبادئ، ونعرفهم الحلال والحرام، ونعرفهم الحاجات اللي لازم يعرفوها، علشان الهوية الدينية بدأت ان هي للأسف يعني غابت عن اولادنا. يعني انا في خطبة الجمعة اللي فاتت سمعت الشيخ بيقول ان القيامة هتقوم، وقت ما القيامة تقوم مش هيكون في واحد على وجه الارض بيقول لا اله الا الله. نهار اسود. فالبداية عند الجيل ده، البداية عند الجيل اللي موجود دلوقتي هم ولادنا والجيل اللي جاي بدأ ان هم ما يعرفوش حاجة عن دينهم. آه، الاسلام جه غريب وسيذهب غريب، والحرب بقت بشعة جدا، سواء بقى من اصحاب العالم الملون، مش عايز اذكر مش عايز اذكر الاسماء علشان الفيديو ما يتحذفش، او من اللي بيعملوا بقى نسبة الكحول البسيطة دي، وبعد كده السبعة هتكون 20، واحدة واحدة يعني، عارف، واحدة واحدة يعني. هما ايه، بياخدونا على الهادي يا زبادي، يعني على الهادي كده. واحنا طبعا الغريب في الامر ان بدل ما الكبار يفهموا الصغيرين الغلط من الصح، لا للاسف بدأوا هم الكبار اللي ينجرفوا لفكر الصغيرين. يعني انا بدأت احس ان اللي بيعمله الجيل الجديد والشباب ده بقى عادي بالنسبة للناس الكبيرة، بقى بيفوتوه ويعدوه. مش عارف ده استسلام ولا حابين الموضوع ولا انا مش فاهم بصراحة يعني. يعني بدل ما يفهموا اولادهم العيب والصح والغلط والحلال والحرام، لا انا بدات احس ان الناس الكبيره كمان بقت هطله. الناس الكبيره كمان بقوا الدماغ تعبت، وبقوا ان هم بقوا حصل انخراط في عدم اخلاق، في تدني غريب في الاخلاق بجد. سب الدين والشتيمه العلني. يعني كنا زمان الولد اللي بيقف يشتم في الشارع ده كنا بنقف نبص له ايه ده، لكن دلوقتي بقت حالة عامة. بقى شيء غريب جدا، كل بقى بيشتم، كبير بيشتم وصغير بيشتم وبنات بتشتم. البنات بتقف في الشارع تشرب سجاير. فقالوا لهم بقى ما انتوا تستنوا بقى، رايحين فين؟ خدوا الكاس، خدوا الكاس. عشان ايه؟ عشان نروق الدماغ. اه عشان تبقوا ايه، الدنيا حلوة كده. خدوا ستنج، اشرب ستنج. ابني ابنك بنستنج. علم ابنك الادب، عرفه الحرام من الحلال. قول له الشتيمة عيب وحرام وبتقل من قيمتك وقيمة أهلك. قول له خليك محترم. قول له اعرف دينك، وعرفه انت دينه. حاول على قد ما تقدر تعرفه دينه، علشان لو معرفش دينه هيهينك انت شخصيا. صدقني، لو معرفش دينه هيبهدلك، هيمسح بيك الأرض. لأنه مش هيعرف ان عقوق الوالدين من الكبائر. مش هيعرف ان هو لو ما سمعش كلامك هيدخل النار. لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. عرفه ده. فانت لو علمته دينه فانت بتحمي نفسك. سلام.